السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد خوتي، كيف حالكم؟ ليلتكم سعيدة إن شاء الله. الفيديو ديال اليوم بغيت نهضر فيه كيفاش تحصل على الترخيطة CE في إسبانيا. شنو هما الشروط اللي خاصها تكون متوفرة في الشخص اللي باغي يطلب هاد الترخيطة؟ أولا خوتي، فهو بريسيسو كيختلف من واحد لواحد أو من شخص لآخر. فديبيندي على الكاسو دي كادا اونو ديبيندي على الكاسو دي كادا اونو. كيف ما قلنا، كاين الناس اللي كيكونوا مثلا عندهم انكارغوس فاميليار، مثلا عائله كتكون يعني من المراه والراجل ووليدات شحال، جوج، ثلاثة، ربعة. يعني كيف ما كتعرفوا، فاش كتكون بوحدك الامر باش تسوليسيتي الترخيطه كيكون سهل شويه، ولكن فاش كتولي يعني تكون عندك انكاروج فاميليار كتكون الامور شويه صعيبه. نبداو بالكاسو الاول ديال الانسان بوحدو ما عنده حتى شي انكارغو فاميليار، وغنبداو بالكاسو الثاني اللي المراه والراجل بوحدها، وغنبداو بالكاسو الثالث اللي هو فيه انكارغوس فاميلياريس، يعني فيه المراه والراجل والوليدات. هو البريسيسو بحال يعني البريزنطاسيون ديال لوس بابيليس ايغوال، كيختلف في الدخل الفردي ديال هاد ثلاثه الاشخاص اللي قلت: العازب، والمتزوج بدون اولاد، والمتزوج بالاولاد. هادو ثلاث نقاط. نهضروا النقطه الاول بالنسبه للعازب. بالنسبه للعازب خصو يعني يبورتي تريس لوميناس، وبعد كومونيداديس او بعد المدن كيطلبوا سيس لوميناس، بيرو نو تينين هادي كابير كولاس لوميناس. هما كيشوفوا لك انغريسوس قبل هذوك اللوميناس، واش هاد السيد يعني في هذيك الفتره اللي كان قبل ما يسوليتا واش كيخدم، واش ما كيخدمش، واش عنده كوتيساسيون لا سيغورا سوسيال ولا ما كوتيسيش، ولا بزاف د الحوايج هادو كلهم كيشوفوهم. يعني الا الانسان كان يعني في هذيك الفتره اللي هو غادي يطلب فيها هذيك الترخيطه اللي سميتها CE، كان ديجا قبل ما يبريزنتي السوليسيتو ديالو خدام واحد العام او عام ونص ولا هذا، فمزيان. الا ما كانش خدام واحد الفتره وكان ديجا قبل هذيك الفتره اللي برك فيها كان خدام، يعني عنده الكوتيزاسيون، حيت كيطلبوا لك الترخيطه ديال 5 انيوس، فهمتي؟ يعني في هذيك 5 انيوس شحال خدمتي فيها انت، شحال كوتيزيتي فيها، واش 3 سنين، واش 4 سنين، واش عام، ولا ما كوتيزيتي والو، ولا حتى بغيتي هذيك الترخيطه عارف شنو تخدم، عارف تبريزينتا باش تاخذها. هادشي كلشي كيشوفوه، فوالا. حيت حتى لشي واحد دار هاد المساله هادي حتى بغاها ما عمرو خدم، او الخدمه ديالو كانت قليله، او ما كيبغيش يخدم، المهم هذا حاله خاصه كل واحد كيفاش. المهم انا كنهضر لكم على البريسيسيو كيفاش كيدوز، وبغى يطلبها حتى اللحظه اللي بغى يطلبها، عرف شنو، تقلب على خدمه وخدم هذيك 3 اللومينات او 4 اللومينات وجدهم ودفعهم وما جاوبوش، فكيبقى المشكل هذا. كيشوفوا هما هذاك الشيء اللي كوتيزيتي من قبل. فهذا كنقطه اولى. بالنسبه للعازب كيطلبوا له لوميناس، فوتوكوبيا دي باسابورتي مي بارسي كومبليتو، y, y tarjeta residencia. Si el caso cambiado el domicilio, aquí portar el padronamiento. Si no, no hace falta البادرونامينتو الا ما بدلش العنوان اللي عنده في الريزيدنسيا. الا كان باقي كتكون في هذاك العنوان ديال الريزيدنسيا، no hace falta que portar el padrón. Si cambias el domicilio, ahí sí hay que portar el padronamiento. خصو يجيبها ضروري. عفوا خوتي، كيف ما كتعرفوا الوقت ديال البرد هذا كنت مريض شويه، اعتذر مره اخرى. فهذا بالنسبه للعازب. فانا كنصح بها اي واحد يديرها مقيم في اسبانيا وكيفكر يعني هاجر بلد اخرى اللي داخله في اليون اوروبيان باش يقرب على المستقبل ديالو، او يقلب على فرصه ديالو مره اخرى في بلد اخر اللي ما تعطاش ليه في اسبانيا، فهي كتساعدو بزاف بزاف. ففكروا فيها وديروها، من حد الامر باقي سهل. فالدخل كيف ما قلت لكم كيختلف من فرد الاخر، يعني العازب ماشي هو المتزوج، ماشي هو المتزوج باولاد. فالدخل الا كان عند انسان عازب غير 800 الاورو، وكان خدام ديجا يعني مكوتيزي قبل ما يبورتي هذوك قبل ما يدفع هذوك اللومينات في السوليسيتو تاعو، فالامر عنده سهل.
اما بالانسان اللي كيكون هو متزوج فكذلك، يعني اللومينا ما كيطلبوش لوس انغريسوس يكونوا التوس، فهمتي، يعني يكون 1100 1200 بالي، ولكن المشكله كتبقى في الشخص اللي كيكون مزوج وعنده وليدات اكارغو. بيبيندي، واش عنده جوج، واش عنده ثلاثة، لا عنده ربعة، الله يبارك، فهمت. فهنا كيطلبوا الا كانت باريخا سين هيجوس ingresos no supera 1200 está bien. بيرو الا عندك ولد واحد بنو ابارتير دي دوس، ابارتير ديال المرا والراجل، خاصك تكون عندك انغريسوس ديال 285. سي لا ما خدمتش نكذب 265 او 285 كادا اونو. مثلا الا انت والمراه بوحدكم كيطلبوا لكم 1200 فالي، فعندك واحد زيد 265 او 285، ما بقيتش عاقل بالضبط، زيد الثالث حتى هو وسوماتي. يعني الا كانوا عندك تريس وانت والمراه خمسة، يعني خصها تكون عندك اللومينا superior ديال 1650 او 1685 por ahí andar حتى ل 1700 1800 arriba. بيرو تقدر تكون بيناتكم بجوج، ما تقدرش تكون عندك وحدك، تقدر تيبورتي اللومينا ديالك انت واللومينا ديال المراه. الا كنتو خدامين بجوج وكانت عندكم اللومينا ديالكم بجوج كتوصل لهذا الرقم هذا، بغيتو تسوليتوها فكتسوليتوها بدون مشاكل، فكيكون ان شاء الله البريسيسو ناجح وكيجاوبوكم. ولو كيتعطل شويه كيف ما قلت لكم، فاش كيتعطل كيشوفوا هما، يعني كيكونوا الناس يعني دافعين بزاف وكيشوفوا لك يعني لا كوتيزاسيون ديال لا سيغورا سوسيال ديال لوس دوش كيفاش من قبل. واحد اونانيو بولو مينوس تكون خدامه قبل ما تسوليسيتي الترخيصه. وحتى الانسان اللي كان كيف ما قلت لكم بالنسبه للعازب او المتزوج او متزوج باولاد، ف انسان اللي بغى يسوليسي على الاقل يخدم واحد اونانيو عابش يطلبها، حيث هما كيشوفوا هاد النقطه هذه هي مهمه بزاف بزاف. فلهذا خوتي كنصح اي واحد مقيم باسبانيا يدير هاد الترخيطه، فهي مهمه وكتخول لك باش لك تشوف يعني فرصه اخرى يعني في بلاد اخر في الاونيون اوروبيه. فلما الانسان يديرها ويحطها، فهي تقدر تخدم بها هنا، تقدر تخدم بها في فرنسا، تقدر تخدم بها في ايطاليا، ولكن ماشي تسمع راك منا تقدر تخدم بها في فرنسا عاد تمشي تدخل تخدم، خصك فيها شروط. حتى ديك الكوندرا اللي خصك تخدم خصها تكون عندك فيها اونانيو باش تقدر تحصل على البلاد الوراق ديال هذاك البلد. نعطيك واحد المثال بالنسبه للناس اللي كيمشيو فرنسا، اغلبيه الناس كيمشيو فرنسا وبلجيكا. فتما القانون على ما اظن في فرنسا، فاش كيكون عندك واحد الوراق ديال واحد البلد اخر وانت مهاجر، ما كتكونش يعني عندك الجنسيه ديال اي بلد داخل في الأونيون الاوروبيه. مثلا الحاله ديالنا حنا مغاربه عندنا يعني الريزيدنسيا، الترخيطه ديال الريزيدنسيا ديال اسبانيا، وخدينا هاد لاونيون او هاد الترخيطه ديال الاونيون الاوروبيه اللي معروفه بالسي او، وتعطات لي فرصه باش نمشي نخدم مثلا في فرنسا. ففرنسا القانون الداخلي ديالها كتفرض عليك تكون عندك كونطرا ديال اون انيو، يعني ديال سنه، باش تقدر تحصل على لا كارت سيجور ديال فرنسا. لا كارت سيجور فرنسا على ما اظن كيعطوك فيها وقيله عام، ومن بعد انت ديك الساعه كتبقى دير لا رينوفاسيون ديالك في البلاد تمايا. ما عرفتش ديك الساعه البريسيسيو في فرنسا كيفاش داير، مي داير فكره من عند الاخوان اللي كيمشيو كيهاجروا لفرنسا بهاد الترخيطه وكيخدموا، فكيعطيونا هاد لي فورماسيون، كيعطيونا ديما فورماسيون يعني سطحيه، ما كنعرفوش شنو واقع شنو اللي كاين. ولكن من النقاط اللي مهمه هي هذه، خصك تحصل على خدمه كونطرا الخدمه ديال سنه باش تقدر تحصل على كارت سيجور مثلا في فرنسا. هذه نقطه عرفتها من احد الصديق، يعني وقعت له هو وحصل على لا كارت سيجور بهذه المساله هذه. كان خدا لا اونيون اوروبيان ومشى بها فرنسا وخرجت له فرصه عمل تمايا. ولكن باش يحصلوا على لا كارت سيجور ديال فرنسا كانت خصها تكون عنده ترخيطه بيرمانينتي، تسمحوا لي الكونتراتو ديال الخدمه تكون فيها عام بهذا الشرط هذا، والترخيطه ديال الاونيون اوروبيه اللي دارنا في اسبانيا.
فدفع يعني باش يحصل على الترخيطه ديال لاكارت سيجور. فاش كتاخد لاكارت سيجور خوتي كتمشي لك الترخيطه الريزيدني ديال اسبانيا، صافي كتولي عندك وحده، كتولي عندك ديال اسبانيا. ولكن كتبقى عندك الترخيطه ديال اسبانيا، يعني الترخيطه الريزيدنسيا كتبقى عندك الا كانت باقا فيغور تقدر تجي تبدلها هنايا في اسبانيا. ولكن الا سالت لك في فرنسا وحصلتي على الاوراق ديال لاكارت سيجور تما، كتبقى خدامه لك لاكارت سيجور ديال اسبانيا كتمشي لك. الا جيتي بغيتي تريكوبيريها كتدخل في حل بريسيس اخر، وكتدخل واش باقي في البلاصوش اسوترا ستيريا. نقدروا نهضروا فيها في فيديو اخر في الحاله ديالها طويله. مي كنهضروا دابا الموضوع ديالنا ديال الناس اللي باغيين يحصلوا على الترخيطه سي او. هادو هما النقاط. فكنصح انا اي واحد عازب او اي واحد الله تزوج فيديرها قبل ما يرزقوا الله بوليدات، وكتولي الامور صعبه كما كنعرفوا الوضع حنايا عندنا هنا في اسبانيا. فالانسان مابقاش كيقدر يسوبيري هاد اللومينات في حاله ما الا كان هو خدام وكل مرة خدامه هي اللي كيقدروا يسوبيريو، باش ما يدخلش هو في هاد المتاهه ويدخل في هاد الصراع هذا. فيحاول يديرها قبل وتكون عنده، حيت راك يعطوك فيها 5 سنين، فهمتي؟ كتاخذ يعني فيها 5 سنين. ونقطة مهمة بزاف بزاف بزاف، بعض الناس كيفكروا واحد التفكير خاوي بزاف، كيقول لك انا باش ما نخلص 2 طاسات ارا ندفع انا الوراق قريبين يسالوا له ديال 5 سنين، وكيمشي يدفع لك الترخيطه باش يحصل على ديك لا اونيون اوروبيه. كويداو، هذه راه نقطة مهمة بزاف بزاف ما شرتش ليها للذكر. فخص الامور هذه ما ديروش ليها بحال ما هوك. بغيتي عندك مثلا ترخيط الريزيدنسيا قريبه تسالي، خاصك هي الاولى ترونوفيها، الرونوفاتي لا ترخيطه بيرمانينتي نورمال اللي عندك، عاد يمكن لك دير سوليسيتو ديال ديك الترخيطه سي او. علاش؟ حيت الا عندك انت الترخيطه فيها باقا بيغور مثلا، فيها الله درتيها مثلا فيها باقا عندك فيها 4 سنين او 3 سنين وشي حاجه، ودفعتي هذيك الترخيطه سي او وما جاوبوكش، ما كيضيعوش لك الوراق. ولكن الا سالاو لك الوراق وبغيتي دير حتى الرونوفاسيون وتمشي دير الرونوفاسيون ديريكتامنتي للسي او ورفضوا لك، راه كيمشيو لك الوراق. اتونسيون ما تكونوش غالطين، حيت انت عندك الحق في تبديل ورق وحدين. فاش كدير السي او كتدخل في هذا الحق هذا باش كطلب هذيك السي او ديال لاونيون اوروبيه. ولكن عندك حتى ديال 5 سنين من حقك تطلب السي او اوروبيه، ولا تكون باقا وفات وبغيتي تطلب الاخرى راه يديروها لك، يطلبوها لك، يسوليسيتيو لك، ماشي مشكل. ولكن لا رفضوا لك هذيك السي او راه كيمشيو لك الوراق، وغتدخل في مشكل اخر ثاني باش تريكوبيريهم وباش بزاف حوايج. هذا يعني كيف ما قلت لكم النقطه الاخرى ثانيا، الانسان اللي كيدعو على الوراق ديالو فاش كتكون عنده لا يونيون اوروبيه وكيمشي يخدم في اي بلد ديال لا يونيون اوروبيه مثلا فرنسا او اسبانيا او بلجيكا، وما كيقدرش يحصل على الكونطرا وكيوفاو له الوراق او كيبقى تم، فما تغامروش بهذه المساله. انسان يسول قبل ما يخطوي شي خطوه. للذكر فقط، ما تبدلش الترخيطه ديالك بلا يونيون اوروبيه وهي مساليه. الا كانت قربت تسالي لك في شهر او شهرين او 3 شهور، ما تريسكيش، بدل طلب الترخيطه السي او وانت باقي عندك ترخيطه ام بيغور، على الاقل تكون عندك فيها حد 2 و 3 سنين، حيت البريسيسيون كيتعطل حتى ل 6 ميسيس ديبيندي دي كادا كوم 4 ميسيس الربا عاد كيجاوبوك. ايوا انت ما تقدرش تريسكي، تقدر توصل حتى 6 ميسيس عاد يقدروا يجاوبوك. فانت ضروري تكون عندك الترخيطه ديالك فيها على الاقل 2 هي الربا. يعني ما تريسكيش بالترخيطه ديالك، من بعد تقدر دومونديها ويرفضوا لك وتولي انت لا بسي اه لا بالبيرمانينتي وتبقى بلا اوراق وتدخل في حل بريسيس اخر وتدخل في مشاكل اخرى وانت تدخل في متاهات وانت لا غنى عنها يعني كما نقولوا. فحاولوا خوتي الله يجازيكم بخير، الانسان قبل ما يدير هذه الخطوه في هذه الوراق هذو فهما مهمين، وكنصح بهم اي واحد يديرهم تحت منه. الا كان عازب افضل، او متزوج بدون اولاد افضل قبل من ذاك. ولا كان متزوج باولاد فلا باس، يقدر يسوليسيتيها هو والمراه الا كانوا خدامين بجوج وعندهم اللومينات بجوج كي سوبيرا لا لومينا، يعني كما نقولوا لومينا تكون سوبيرار 1600 او 1700، فيتوكلوا على الله ويكون خير ان شاء الله وبالتوفيق. وما تنساوناش بالدعم ديالكم والاشتراك في القناه وبلايك
باش ديما تبقى القناة في الجديد إن شاء الله، وإن شاء الله نزودكم بمعلومات أخرين بالنسبة بيرمي إن شاء الله كيفاش تحصل عليه بطريقة سهلة وبدون مشاكل في فيديو آخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.